Salam alaikum. Donc, بالنسبة les techniques de mise en point de régulateur, PID, donc il y a trois techniques. La première technique, c'est la mise au point avec le test de la réponse à l'échelon, dans lequel تنصايبوا un échelon, اللي هو le signal de commande SP, وتنديروا la mesure ديالنا تعطيني واحد la courbe. Donc هذاك la courbe هو la mesure ديال variable commandée. Donc فهاد la mise en point تنستعملوه seulement يعني par réponse à l'échelon. تنستعملو toujours في les procédés اللي long اللي تيكونوا تقال بحال لا طومبيراتور. يعني باش نوصل مثلا واحد لا طومبيراتور خاصني ضروري تنتسنى واحد الوقت كثيره باش توصل ليا لديك لا طومبيراتور اللي بغيت. دونك تنستعملوا هاد لا تكنيك في لي بروسيدي يتسموا ديك بروسيدي كلاسيك ولا لي بروسيدي long. Alors, on détermine trois variables, GP, auto ou TD, le gain ou la constante de temps ou le temps de délai. Alors, le gain, c'est la variation de signal mesurée à la variation de signal de commande, yani delta P à la delta S, le signal, yani la valeur max moins la valeur min, مقسومة على la valeur max ولا la valeur min ديال le point de consigne. Après on détermine taux. Donc taux هي 63.2% ديال la valeur de signal. باش نحددو شحال تتساوي taux. Alors le signal de mesurer donc سيكون اما تيبدا من الزيرو تيوصل 100%، ou bien قد ما يبداش من الزيرو يعني قد يبدا من une autre valeur. Alors la formule pour déterminer la constante taux, donc عندنا pourcentage من 0 حتى ل 100%، y تساوي 63.2%. alors إلا كانت عندنا une variation بادية من الزيرو دونك من 0 حتى ل 60 مثلا 60، donc on détermine x. alors la formule هي y تساوي y min plus delta y على delta x fois x moins x min وتلقاو x. alors x هي ديك الطول اللي بغينا حنايا، ديك لا فالور دو طو. بالنسبه للتي دي تناخدو ان بورسونتاج ديال 2% وتنابليكي لا ميم فورمول pour déterminer la constante de temps TD. alors هاد la méthode تتسمى une méthode de point maxi ou bien تتسمى une méthode de 2%, 63,2%. donc est le plus utilisé de la méthode. Alors après on détermine les paramètres. donc les paramètres donc il y a taux ou TD ou GP. donc là بغينا خدمنا بproportionnel donc تنعوضو taux TD و GP بلي فالور ديالهم تلقى KP وتنكون تي الى انفيني و تي دي تتساوي زيرو. دونك الا خدمات لينا مزيان، ما خدماتش لينا تنديرو بي زائد اي يعني بروبورسيونيل زائد انتغرال وتنلقاو كابي شحال تتساوي و تي اي شحال تتساوي. بيان سور تناخدو تي دي تتساوي زيرو. الا ما خدماتش لينا تنخدمو بالبي اي دي. دونك تنبقى نعوضو طو تي دي و جي بي بلي فالور ديالهم وتلقاو كابي و تي اي و تي دي. دونك هادو هما لي بارامتر ديال البروسيدي. من بعد بيان سور تنتيستي فيما تنستعمل شي وحده تنتيستي واش وصل لدوك لي ريزولطا اللي بغينا، لا رابيديتي البريسيزيون ولا ستابيليتي. الا لقيتهم ديك في بروبورسيونيل مزيان، لقيتهم في البي زائد اي مزيانه، لقيتهم في البي زائد اي زائد دي مزيان. دونك تنخدم بداكشي اللي خرج ليا في لو ريزولطا. بالنسبه لي زيكزارسيس دابليكاسيون donc تعطوك مثلا نوتيليزون الفورمول ديال زيغلر نيكولاس رومبليسي لو طابلو سي ديسي. دونك تعطوك جي بي وتعطوك طو وتعطوك تي دي وتيقول لك مثلا عمر ليا الطابلو، لقى ليا الكابي و تي اي و تي دي في كل كا. يعني تعوض في كل اكزامبل وكتلقى لا فالور. دونك هنا ديجا مجاوبين. دونك 92 في كابي. دونك الا كان بي زائد اي غتلقى الكابي و تي اي. الا كان بي اي دي غتلقى الكابي و تي اي و تي دي. ou bien كاين دي زيكزارسيس اللي تعطيك لا كورب
دونك لا كورب ديال السينيال دو كوموند مع لا كورب ديال السينيال فاريابل كوموندي، وانت تديتيرميني لو طون ديلي، و تديتيرميني لو كونستون دو طون و لو غان اون بروسيدي. دونك هادي خليها كوم اكزرسيس، دونك تخرجوا كل اليمون بوحدو. Donc, بالنسبة لو deuxième type de mise en point, donc à l'aide d'une fréquence naturelle d'oscillation. Donc هذا تستعمل في لي بروسيدي رابيد، يعني لي بروسيدي رابيد بحال الفيتاس مثلا. دونك تستعملوا فيه هاد لو سيستيم ولا لا فريكونس ناتوريل دوسيلاسيون. دونك لو برينسيپ ديال هاد لا فريكونس ناتوريل دوسيلاسيون، دونك تنعطيو واحد الكابي. دونك نخدمو بعدا اون بروبورسيونيل، بعدا تنبداو بروبورسيونيل. دونك تنعطي واحد الكابي، واحد لا فالور مثلا ايتيغال واحد، و تيعطيني باش نشوف لا ريبونس اللي عندنا. الا عطاني واحد لوسيلاسيون اللي تتعاود مزيان، الا ما عطانيش ديك لوسيلاسيون تنعاود نزيد في الكابي. الا عطاتني لوسيلاسيون قريبه مزيان، الا ما عطاتنيش نعاود نقص. دونك تنشوف واش قربت ولا باقي ما قربتش. دونك الا قربت نبقى نزيد في كابي بالواحد جوج ثلاثة 4. الا ما قربتش بديت تنبعد على لوسيلاسيون تنبدا نقص 0.5 0.25 وغادي تنقص باش نلقى واحد سينيال دوسيلاسيون. هاد لي سينيال دوسيلاسيون ملي تيولي بيريوديك، دونك تنديتيرميني لا فريكونس ولا لا بيريود ديال لوسيلاسيون، تنسميه بي يو. دونك تيتسمى بيريود دوسيلاسيون. وهاديك اخر كابي اللي خديت تنسميها كا بي يو. مثلا خديت جوج ولا ثلاثة لقيت لوسيلاسيون، دونك هذيك هي كا بي يو اللي عندي. دونك ملي تديتيرميني هاد دو كونستونت البي يو والكا بي يو، دونك تنمشي للطابلو نستعمل بروبورسيونيل. الوغ كا بي تساوي 0.5 في كا بي يو. الا دونك الا خدمات ليا دونك مزيان تنعاود نفاريي لو بوين دو كونتينيو تنشوف واش غتخدم ليا مزيان. ما خدماتش ندير بي بلس اي بروبورسيونيل زائد انتيغرال، وتنعوض كا بي يو ديالي والبي يو اللي لقيت، وتنشوف تاني واش كاينه لقيت دوك لي فالور اللي باغي، يعني حققت الشروط اللي تنبغي انا، لي رابيديتي بريسيزيون ولا ستابيليتي. ما حققتهمش ندير بي اي دي وتنقلب عاوتاني لو ميم شونجمون باش نلقى البروسيدي. الوغ بالنسبه ليكزيرسيس، دونك تيعطيوك هاد الكا بي يو مثلا و البي يو، تيقولك ديتيرميني بارامتر ريغولاتور بي اي دي اي انستالي. دونك فهاد ليكزيرسيس لي بارامتر اللي تيقلبوا عليهم هما كا بي و تي اي و تي دي. دونك تتعوض في البي اي دي، دونك تشوف الطابلو. دونك غتمشي كا بي تساوي 0.6 في كا بي يو، غتعوض كا بي يو ب7 وغتلقى الكا بي. ابخي تي اي تساوي بي يو على جوج، دونك غتمشي بي يو تساوي 2 سكوند، الوغ 2 سكوند على 2، و تي دي هي تاني 2 سكوند على 8. وغنلقى لي بارامتر كا بي و تي اي و تي دي ديال ريغولاتور بي اي دي. دونك هادو دي زيكزيرسيس لي تيدارو في هاد ليكزامبل. و بيان بعض المرات اكزيرسيس يعطوك لا كورب و نتا ديتيرميني لا بيريود ديال لوسيلاسيون اللي هي بي يو، و تيكونوا عاطينك ديجا كابي اللي خداو باش يعطينا هاد لا كورب هذا. بالنسبه لا ديرنيير ميزون بوين باغ ايتيراسيون، هادي سي اون ميثود 100% براتيك، سيتادير كو ما كايناش شي حاجه فيها الكالكول، يعني سولمون براتيك تتعاول تعطي واحد لا فالور ديال بي وتتشوف واش تعطاتني لو ريزولطا هي هذيك، ما عطاتنيش نبقى نزيد في البي تنزيد في البي تتولي عندي اون بتيت فارياسيون. ابري تندوز للديريفي، دونك تنبدا نزيد عاوتاني في الديريفي. من بعد لما عطانيش يعني قربت عاوتاني تنبدا نزيد الانتيغرال حتى نوصل لو ريزولطا اللي بغيت. دونك اكزومبل مثلا بحال واحد الاستاذه تشرحها بواحد الطريقه زوينه اللي هي لي كولور. دونك لي كولور كاينين غير ثلاثه لي كولور برينسيبال اللي هما الاحمر والصفر والازرق. الوغ هاد لي كولور بغينا نصايب مثلا منهم غنلقاو واحد لا كولور مختلف. دونك باش نوصل ليه خصني ندير شويه مثلا الصفر مع شويه الازرق، ونبقى نزيد شويه بشويه، من بعد نزيد شويه الحمار. دونك تنبقى نميلونجي تو تيل فاصون باش نلقى واحد الكولور.
دونك ميم شوز بالنسبه لهاد لا ميزون بوينت باغ ايتيراسيون. توجور تندير شويه بي بروبورسيونيل، شويه ديريفي، شويه الانتغرال باش نلقى لو ريزولطا اللي تنقلب عليها ديال اللي هما نوصل لداك لو بوين دو كونسين اكزاكت avec une rapidité, précision et qualité et stabilité. وهادشي اللي كاين pour la partie régulateur PIT. donc بقات لينا la dernière chapitre في هاد الموديول ديال ريغولاسيون اللي هما لي كابتور. دونك غنشوفوهم بشويه بشويه بيان سور حتى لا بارتي ديال لا ميز على ليشيل ديال لي كابتور. دونك غنشوفوهم في لا dernière chapitre ديال هاد الموديول ديال ريغولاسيون.